زيارة إمامين العسكريين عليهم السلام. السلام عليكم يا ولي الله، السلام عليكم يا حجة الله، السلام عليكم يا نور الله في ظلمات الأرض، السلام عليكم يا من بدأ لله في شأنكما. أتيتكما زائرا عارفا بحقكما، عوديا لأعدائكما وغاليا لأوليائكما، مؤمنا بما أنتما به، كافر بما كفرتما به، محققا لما حققتما، مبتلا لما أبتلتما. أسأل الله ربي وربكما ألا يجعل حظي من زيارتكما الصلاة على محمد وآله، أن يرزقني مرافقتكما في الجنان مع آبائكما الصالحين، وأسأله أن يعتق رقبتي من النار